السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا على قناة ماركوب. في هذا الفيديو ان شاء الله غتكون الفقرة الأخيرة للحل مكعب روبيك، وغادي نحصلوا على النتيجة كاملة، هو أن le cube يكون محلول كامل. في هذه الفقرة هذه غنحاولوا أننا نطبقوا algorithme واحد لعدة مرات، ولكن نفس l'algorithme. كيف ما سبق لنا اننا شفنا في الفيديو اللي قبل، اننا بعد ما قدينا les coins في بلايصهم غادي يكونوا عندنا جوج ديال الحالات. الحالة الاولى هي ان كيكونوا les faces ديال les coins مشابهين le centre، وان كاينه face وحده في الجناب complet كامله، يعني عندنا face وحده كاملة والاخرين les faces ديال les coins كيشابهوا اللون ديال le centre. Donc عندنا ثلاثة ديال les faces كيشبهوا اللون ديال le centre، من هاد الجناب هادو كيشبهوا اللون ديال le centre و face كامله. وعندنا الحالة الثانية هي ان ما عندناش حتى شي face كامله، ولكن جميع les faces اللي كاينين في الجناب باستثناء البيض والصفر بطبيعة الحال، les coins ديالهم، les faces ديال les coins ديالهم كيشبهوا اللون ديال le centre. Donc نبداو بالحالة الاولى اللي كيكون فيها face كامل، وغادي نطبقوا l'algorithme. ولكن قبل ما نطبقوا l'algorithme لابد اننا نعرفوا شنو هي la position ديال le cube اللي خصنا نشدوه بها عاد نطبقوا l'algorithme. Donc في هذه الحالة هذه دائما la face اللي كتكون كاملة هي اللي كنديروها اللور في الظهر ديال le cube. Donc كندوروا le cube عندنا، donc la face اللي كاملة هي هذه اللي كاينه في الظهر، وكنطبقوا l'algorithme كالتالي: R U prime R U R U R U prime et R prime U prime et R2. Donc نشوفوا الحالة ديال le cube ديالنا. Donc عطاتنا نفس النتيجة و face complet. Donc غادي نعاودو نفس l'algorithme. بطبيعة الحال هاد la face هادي غادي نقلبوه ونديروه اللور ونعاودو l'algorithme مرة أخرى. إلا ما عطاكمش المرة الأولى فغتطبقوها في المرة الثانية وغادي تعطي. Donc l'algorithme هي R U prime R U R U R U prime R prime U prime et R2. Et voilà le cube عندنا كمل. في الحالة الثانية اللي قلنا ان ما كاين حتى شي face مصوبة، donc في هاد الحالة هادي غنبداو من la face اللي بغينا. بطبيعة الحال la face صفرا الفوق و la face البيضاء تحت. Donc اننا نشدو le cube بهاد الطريقة هادي ونبداو من la face اللي بغينا. Donc نطبقو l'algorithme، نفس l'algorithme. Donc عندنا R U prime R U R U et R U prime R prime U prime et R2. من بعد ما غادي نطبقوا هاد l'algorithme غادي نطيحو في le cas اللي كانت عندنا الاولى، هي غتكون face complet. Donc عندنا هادي فيها حرف U، عندنا هادي فيها حرف U، وها هي la face كاملة. عندنا ثلاثة ديال les faces فيهم بحال la lettre U، ثلاثة ديال les faces، و la face الرابعة كاملة. Donc غنديرو نفس العملية اللي كنا درنا قبيلة، هو اننا غندورو هاد la face تكون في الظهر بهذا الشكل هذا، وغنطبقو بطبيعة الحال نفس l'algorithme. Donc هي R U R pardon R U prime et R U R U R U prime R prime U prime et R2. Et voilà le cube عندنا كمل بكل سهولة. بطبيعة الحال هاد l'algorithme كيبان شوية طويل، باش نحفظوه حاول انك تبقى تجزئو بشوية بشوية، دير منه la partie تقسمو على جوج ودير واحد la partie وتبقى تعاود فيها، من بعد دير la deuxième partie وتبقى تعاود فيها، ومن بعد تبقى تعاود فيها كاملة. Donc cube ديالنا حاولنا اننا نمشيو بطرق بسيطة وباستعمالنا des algorithmes اللي بساط، وفي الاخير حصلنا على النتيجة المرجوة واننا نكملو le cube. بطبيعة الحال كان هذا هو الهدف ديال كل واحد باغي يتعلم كيفاش يصاوب le cube بأسهل طريقة ممكنة. شكرا لكم على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.